السلام عليكم ورحمة الله. أكيد كلياتكم حضرتوا سلسلة أفلام فاست أند فيوريوس وشفتوا التشارجر اللي طالع فيها، يعني ولا موتر قادر يطلع معاه براس، ولكن هاي أفلام هوليوود انسوها، مش دائما بتكون حقيقة. اليوم أنا جبت لكم تشارجر بتساوي كل اللي صار بالفيلم وحبتين زيادة، موتر أكثر من 1000 حصان، ما شاء الله تبارك الله. خلينا نبلش حلقتنا، أكشن وطرب، بسم الله نبدأ، هيا بنا. قبل ما نبلش حلقتنا أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. بسم الله الرحمن الرحيم. تجربتنا تشارجر SRT 2012 فل تزويد، شو ما بخطر ببالك موجود على هذا الموتر. السيارة من المفروض أكثر من 1000 حصان، ولكن الشباب عرفوا بزيارتنا للرياض، كانت زيارة سريعة، فالشباب يعني برمجوا الموتر على السريع، قدموا لنا الموتر حاليا ما بيمشي 1000 حصان بلس، ولكن السيارة إن شاء الله يعني تقريبا برينج 750-800 حصان. الموتر كل شيء معدل زي ما قلنا. السيارة بالأساس SRT 6.4 هذا الستوك. السيارة عليها فول ستروكر كيت 7000 سي سي، بساتين معدلة، درعان معدلة، كرانك معدل، الهدات معدلة، الكمشفتات تحت السيارة معدلة، كل قطعة بالمحرك معدلة ومزودة. أهم شيء بالتعديل اليوم، السيارة مو سوبر تشارج ولا تنفس طبيعي، السيارة توين تيربو، يعني معدل الاحتراق طيران. السيارة حاليا برمجوها الشباب على السريع وبتمشي لو بوست، فيعني السيارة حاليا تقريبا بتمشي 0.8 0.9 بار، يعني لسه في مجال كثير كبير بالسيارة. 1000 وشي حصان ايزي على السيارة بيطلع منها. فان شاء الله هلا راح نسوي لكم دوسة تشوفوا اداء السيارة، تشوفوا اداء الموتر، تنطربوا معنا. الجير تاع السيارة بالكامل مزود، الديفرنشال الخلفي بالكامل مزود، ليميتد سليب، الاكسلات الراكبة على الليميتد سليب ورا برضو معدلين، بيستحملوا لحد 1400 حصان. نعطيكم دوسة تشوفوا الطرب، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك الله. شفتوا اسهل من 200 ما في، يا دوب دوسنا 200 وشي. موتر ينعش الفؤاد، هاي المحركات الصح. السيارة عليها سيستم فيول بالكامل معدل، عليها خزان بترول معدل ل 40 لتر، وعليها مضخة بترول معدلة تستحمل لقوة 2000 حصان، عليها ضغط بترول بالامام، عليها بخاخات مشان تضمن تدخل اكبر كمية بترول ممكنة لهذا المحرك المتعطش للبترول. حجم البخاخات 1800 سي سي، فيعني إذا أنت بتدوس السيارة انسى الموضوع استهلاك البترول. ولكن الفكرة الرئيسية، هاي السيارة بالأساس صاحب السيارة كان حاط عليها السوبر تشارج، كان بيشارك فيها بسباقات السرعة. على وقت السوبر تشارج كان جايب ريكورد تقريبا ب9 ثواني وإشي، ما شاء الله تبارك الله. حاليا ما نزلت سيارة للسباقات، راح يبرمجوها، ولكن زي ما قلنا هم متابعين أعزاء علينا لعرب جي تي، فالجماعة حكوا لنا تفضلوا سيارة جربوها سوقوها شوفوا قوتها، مشان يعني تساوي حلقة مميزة عليها. فالسيارة إن شاء الله على الفول بوست والفول باور تاع السيارة من المفروض إن شاء الله تجيب أرقام حلوة صح، وتجيب بعالم ال9 ثواني بس إن شاء الله تحت. فنتمنى لهم التوفيق بإذن واحد أحد. نعطيكم دوسة تشوفوا قوة السيارة
انطربوا معنا بسم الله. لا يفوتكم تشاهدوا الحلقات السابقة لبرنامج سبيشال كار. ما شاء الله أنواع الإقلاع يا الحبيب، ما ضل غير تسحب ستيرنج الطير. ما شاء الله الفور ويل بحفر الأرض. ما شاء الله قفل العداد. سيارة بيرن اوت اكشن مش طبيعي، موتر صاحي صراحة. التيربو اختلاف جذري مقارنة مع السوبر تشارج، اختلاف كثير كبير. انا بشوف التيربو بدك هورس باور وقوة، لازم يكون الموتر تيربو مو سوبر. السوبر بيسوي لك قوة، ولكن يعني كمية الهواء اللي تدخل على غرفة الاحتراق شوي قليلة مقارنة مع التيربو لما يكون فاتح فل. ما شاء الله الكمشفتات تحت السيارة على 40 الواط بتحكي مع حالها قاعدة. الميزة تاعت هاي السيارة حكينا توين تيربو. التيربوهات موجودين يعني أسفل السيارة بالأمام، ففي هواء كثير بضربهم بالأمام فببردوا. السوبر تشارج دائما بيكون فوق المحرك، والمحرك بيساوي حم، والحم يعني الهواء بسخن، فلما يدخل على غرفة الاحتراق بالأساس الهواء يعني حرارته عالية جدا، فالاحتراق ما بيكون أسطوري وقوي جدا. التيربوهات دائما أحسن. السيارة عليها انتركولر بمقدمة السيارة. الانتركولر شو وظيفته؟ يبرد الهواء اللي ولده التيربو قبل ما يدخل على غرفة الاحتراق. الانتركولر الموجود بالسيارة حجمه عملاق ما شاء الله، ويعني السيارة بتبين سليبر، لأنه الانتركولر مو مبين، بدك كثير تدقق على السيارة مشان تشوف الانتركولر تاعها. السيارة عليها إطارات ميكي تومسون سيمستلك، بعطوك أداء جدا قوي، تماسك عالي جدا. السيارة البريكات الخلفية تاعتها معدلة بالكامل مشان يركب عليها حجم جنوط 15 إنش. حكينا السيارة بتشارك قوة، بتشارك السباقات وهاي القصص، فيعني لازم يكون عليها بريك صغير وسلكات كبار. طبعا السيارة هيدرز مزود، فول اكزوست اكس فورس مزود، السيارة كل برغي فيها مزود ما شاء الله تبارك الله. صاحب الموتر دفع عليه صح، يعني سيارة سباق. بتمنى له التوفيق لما تنزل وتشارك بالسباقات، وان شاء الله تكسر ارقام قوية. السيارة ما عليها نظام ميثانول سيستم ولا عليها نايتروس، ما في داعي مع هاي القوة. ان شاء الله بس تتبرمج صح راح يكون الوضع خيالي. كمبيوتر السيارة وكالة ترى، بس مبرمجة حسب البوست كنترولر، لو بوست او هاي بوست. لو بوست بترول محطة، هاي بوست ريس فيول. كل الشكر لصديقي محمد الجغيدب صاحب الموتر، قدم لنا الموتر، حكى لنا تفضلوا سووا حلقة مميزة سبيشال كار لعيون متابعين عرب جي تي. عندك سيارة مزودة، سيارة معدلة، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام، وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك وتطلع على شبكة عرب جي تي نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. في أمان الله.